بسم الله الرحمن الرحيم. اولا كنشكروا المنابر اللي كتبع الرياضة وتتبع فريق فتح رياضي الناظور، من بينهم سبور ناظور. وفيما يخص اليوم درنا واحد التقديم للمدرب الجديد السي حسين توتا، القديم الجديد، وجا مور السي محمد المجدوب نظرا لعدم تحقيق نتائج مع الفريق. وسنة الكره هي هذه هي الحياة. المدرب ما كيتمشاش مع الكره، حنا ما كنشهدوش في بان خايب ولا الاخر، ولكن شي خطرات الكره كتبلوكا مع الاسف. حنا كنا ناويين باش غادي يتمشى وقدر الله ما شاء فعل. فيما يخص فتح النظر، الوضعية اللي راه فيه دابا وضعية صعيبة شوية معقدة، ولكن حنا كنديروا مجهود، جبنا انتدابات لاعبين وجبنا مدرب، وخص كلشي يدير معنا اليد، مؤسسات اقتصادية، سلطات والمجالس المنتخبه، لان فريق فتح رياضي الناظور كيعاني معاناة كبيرة، يقدر في اي لحظة يوقف. ولكن الناس ديال فتح الناظور كيدير المجهود على حسب المجهودات، على حسب القدرات ديالهم، ولكن ما كرهناش المدينة دير يد في اليد من اجل النهوض بالرياضة بصفة عامة في مدينة الناظور. مدينة الناظور الوحيدة اللي ما تعطلهاش حقها في الرياضة. المدينة كبيرة، مدينة مؤسسات كبارين، المشاريع المستقبلية ديال اللي غيكونوا كبارين، من بينها اكبر ميناء في افريقيا غيكون. ولكن في الرياضة سادين البيبان. كنطالبوا من السلطات المحلية يدعموا الرياضة، من المجالس المنتخبه والمؤسسات الاقتصادية، لان هذه رياضة، هذه مدينة، وهذو ولادنا خصنا نعاونهم كاملين من اجل نعطي واحد الصورة مثاليه للاقاليم الاخرى. وشكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. اولا تنبغي نشكر المكتب المسير ديال الفتح الناظور برئاسة السي البشير رمضاني على انه جدوا فيا الثقة مرة اخرى باش نجي لهذا النادي هذا، وان شاء الله نكون عند حسن الظن ديالهم، على اساس اننا ان شاء الله نحاولوا اننا نخرجوا الفريق من هذه الوضعية اللي هو فيها. والحمد لله تنقول ان شاء الله l'effectif اللي كاين غادي يقدر يساعدنا في هذا الهدف هذا، وان شاء الله نكون عند حسن الظن ديال الجمهور ويجي يساندنا على اساس اننا نخرجوا الفريق من هذه الوضعية هذه. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله. مش مرخو الفريق، مش يعني نبدا، مش نكمل راني وين ثلالي، يعني le retour ايز شوية ناقص. نبدل تقريبا كتازي 70% يلعبن نويت ند جديد رخو كنترجي ان شاء الله المدرب يديوسين خو موارا، ربما النتيجة غتيري. ومن الجانب المهم هو الجمهور الكريم، خصها تقم دير بر بانه الفرقة ثاني تقنوم، الفريق نوم، فريق الاقليم، فريق الريف يتمثل الريف باسره، زعما مرة داكشي ما نخفوس غناوض الزومي غناوض. لهذا يتخص بنادم ويتخيق الفرقة عشان مرات ما شاء الله مدينة قنشينا نتعانا زي زوينة زي المادة وغنقشا نتقل مجهوداتنا خو غنغزي 30 يلعب مرة تاع الزوم، مرة مروة تصفار حظ، مروة تخدصد، هذا المشكل. يعني نتقل مجهود ضم قران باش نعوض باش تخيقن نهار كرة القدم الثمانيات نجيو شنو مش تغنتيران الشين بكري تغبنا ميت نتخ القميص رخو مروة تشجع ماديا ربما واش تيشا. هو المشكل اللي وقع مع بالاخص غنغدا دي ثموه تخصها كني واذا غيشجعن السور دائما اكل الجمهور اكل المحبين كني واذا غيشجعن كني واذا غيوش نفوس توا الطازم وني خصن تما غادي يجي شان مبادرة شان ويناش لان شي نحتاج. 11 الفرقة نوم قنشين دي اساسا دايسوا. والله يرحم الوالدين ان شاء الله. اكنو الصفاح سيمانه ان شاء الله بحول الله.